بالدارجة المغربية، كتعطي معنى مباشر للمتلقي، كما جميع اللغات المحلية اللي كاينه في العالم واللي كيفهموها الناطقين المحليين، بحال المغرب اللي كندويو بالدارجه. اللغة الرسمية ديالنا كنحاوروا بها الناس اسواق وفي اماكن العامة هي الدارجه، كما كاين بزاف اللغات اللي كنحاوروا بهم. اللغة الدارجة واخا كتبان لك معرمزه ومخربزه وكتبان لك فيها شي مصطلحات عمرك سمعتيهم، الا انها عندها واحد الرقي في الخطابة اللي يمكن لك توصل به داكشي اللي بغيتي وتخرج عينيك مزيان وتقول شنو بغيتي. اللغة الدارجة inspirée من بزاف الثقافات اللي كانت دازت على المغرب، كما قلنا منهم بزاف البرتغال والسبليون وفرنسا وزيد وزيد والبلطيق وانتم عارفين. اللغة الدارجة عاوتاني خرجوا فيها بزاف المصطلحات، تيراش راش طاش، عارفين المعنى ديالهم كاملين، وبزاف المصطلحات اللي كما قلنا معنكشه كيفاش غتقولها وغتوصلها للعالم العربي. الا انه بر الدارجة وصلت للعالم العربي عن l'impact الكبير اللي داروه المغاربة، سواء في الصناعة او التجارة او السياحة او الاقتصاد، اللي لقى رواج كبير والناس ولاو باغيين يتعرفوا على.